يا المخفي اش تحوس؟ راني هنا. المخفي راهو بان، راهو بان بعد ما طول الغيبة، حافظ الأمن والأمان والأمان معاه ما كان حتى لعبة. والمخفي راهو بان، راهو بان بعد ما طول الغيبة، حافظ الأمن والأمان والأمان معاه ما كان حتى لعبة. يا لعبي في كل جهة معروف، فين ما نشوفوه في المنام ما عنده لا بلا خوف، وديما صادم للقدام. في كل جهة معروف، فين ما نشوفوه في المنام ما عنده لا بلا خوف، ديما صادم للقدام. يا باباك قول لي واش هو يدير ال collègue تاعك تحت الفلوكه؟ ولا على بالي المخفي، انا اللي معاك. عمر. صح المخفي، واش جابك لهنا؟ راني لهنا، انت واش راك دير هنا؟ l'affaire تاعنا هادي عطانا ال commissaire. Ah oui. اه. صحيت، شفت الخدمة كيفاش؟ l'affaire هذه لينا. لينا. ولات العمر، معليش يرحم باباك، بغيت نسقسيك، l'affaire عندك، واش راك دير تحت الفلوكه كاك تحوس؟ واش حبيتني ندير؟ باينة واش راني ندير يا المخفي، بالك ما نلقى من تحت اللي يحرقوا هذوك ولا ها اللي يحرقوا تلقاهم تحت تاع الفلوكه. ايه العزيز، شفت الفهمه كي تفيد على مولاها، حب يقول يحوس على الحراقه تحت الفلوكه، سما هذا اللي راهو يحرق فيهم راهو يديرهم من تحت، يغطيهم ويروحوا توال ما يمشيو à pied. هاوليك ال catastrophe على دي راهم يصراو des dégâts، لو كانوا يركبوا من الفوق بالك يوصلوا بخير وعلى خير. هذا عند ال commissaire نقصروا عليها. ايه. يا عمر عمر. كاش ما تصبتي انتيا؟ كاش حراقه؟ شفت دينا غلا. شفت كيفاه ضيعها ولا غير يضيعها. هذه كانت معايا coéquipière مع هذا، هذا غير لا يتلقط اليوم الكوكيه، غدوه تلقط البولون. اعمى لقطوا لقطوا بالك تخدموا لي كادرو هذوك تربدوا روحكم شوية. هيا نقلعوا، هيا اصبر اصبر واعمى. واش المخفي؟ كاش ما نسيت؟ اه ما نسيت حتى حاجة، بغيت برك نقول لك لو كان جا العقل تاعك في بلاصتو وحاكم الجمجومه تاعك normal، ما تخممش باش الحراقه في الموفيطو، يا الناس تروح في هيا تيتسويت، هيا خلاص تعبونا بطل. شيل شيل. كيفاش؟ راك طيب؟ راك bien؟ لا لا الحمد لله. الحمد لله. ما ما خصك والو؟ ها؟ ما خصك والو normalement؟ لا لا. يعني كي تشوفي والله ما خصني والو، معناه برك سامحيني نسقسيك، انت ما درتيش ال basket كي كنتي صغيرة؟ لا لا. على بالك وكان تبعك هكا والله الحقيقة تاع غير تقعد هكا مكسره السما، لو كان نصانجي ودي هذيك اللي تجيب انا قصيرة. ايه معليش نديرو الصنج ومن بعد. طبعا اكيد، بلاطو كنت هو حر فيه. نقولوا لهذاك اللي bien sûr نخليو سامي اللي خالد يدير لنا موسيقى le temps نبدلو فيه بلايصنا. صحيتي صحيتي. اذا نخليكم مع المقطع الموسيقي مع زميلي خالد. ها يعطيك الصحة، ولا غير باللي بدلنا البلايص راني مليح. ما خصك والو دوكا؟ لا لا الحمد لله، هي هكا كيف قاعة تاع الماء معليش. معليش ما كان عندنا الوقت. هي الماء انا ما نشربوش، نحب نشوفو، انا نشرب الزيت. Ah bon. ايه عاد نزنجر شوية. إيه كي تعرفي الحديد كيفاش. صح صح. خلاص ما يكون لا خاطرك، دوك نكون واحد من l'équipage تاعنا يجيب لك الزيت. ايه صحيتي صحيتي. دوكا نقدروا نبداو. نقدر. Bien. ها تفضلي. موسيقى، طلع موسيقى باش تنفهم. اذا راهو معنا ضيفنا البطل السي المخفي، مرحبا بك في البلاطو تاعنا. الله يسلمك. والله غير شوفي، نقول لك دخلتي direct هكاك، انا والله غير عجبتني الموسيقى، كون شطحت. ما يكون mais لا معليش. خاطرك. معليش، هذه القصة. لا لا، ما يكون لا خاطرك، راك ضيفنا على العين وعلى الراس. يسلمك. Alors، تحب تقدم لنا نفسك ولا تحب انا نقدمك للجمهور؟ هذا خطير، تفضلي انت، لا كي شارف اباك لو كان نهضر انا في la brigade يقول لك راهو يزوخ. ايه، وانا خاطيني ولا ما نزوخ. لا لا يا سيدي. اذا كما قلت لكم، سي المخفي هو احد اعضاء la brigade، ومن اللي جاء الله يبارك قلة السرقه، les agressions، الاعمال الاجراميه، ربي بقي الستر. الله يسلمك، انا عندي principe في الخدمة تاعي، البق ما يزوجش. الله يبارك، بس سؤال يقول: وشنو هي السبة اللي خلاك تحول من انسان عادي لرجل اعمال؟ قعدت مع ذيك القرعة نكور نكور، اشعلت قيرو، شعلت الحالة، ما عرفتش وين ترميت، والله تقول حرب تاع النووي، طلقت عليا قرعه تاع الغاز، c'est pour ça. لا حول ولا قوة الا بالله. وغابتني عمري، غابتني عمري، غابتني عمري. اعطيك فيها شوية، تفضل بصح. امسح لك. عندك، اعطيني اعطيني. ها، تفضل. هذا ديالك انت. بغيتي ديري لي المشاكل بالحموي راكاك، اعطيني واحد جديد. نعطيك واحد جديد. انا بصح اثرت فيا لدرجة اني ما تولدتش. والله ما قدرتك تشوفي عبا بعطيك، انا مسحي لي الدمعات هذوك، انا اما شي تما في عيني، ايه، في ال pare-brise. ما عنديش essuie-glace، الله غالب، صرفوا عليا كلش غير essuie-glace، ما طاقوش يجيبوه. هكا ça va؟ صح، يا دوك راني نشوف فيك مليح، صار هذا هي انت، الله يبارك الله يبارك. كما تشوفوا مستمعينا، المفتش المخفي تاعنا malgré que جبد على سؤال حساس بزاف، بصح مازال فيه حس الفكاهة ويضحك. الو. الو، سلام. وعليكم السلام خويا، مرحبا بك. واش راكم، لاباس؟ لاباس الحمد لله، وانت ça va؟ من الصباح وانت داخل عليه باطل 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 في الهربه هذا. علاش؟ ها قولي له مورا تاع باب الزوار. او يسمع فيك خويا العزيز. قولي له لازم ماذا بيا في نكتب. الاول تعرف الساعة عن نفسك، puisque راك تهضر في اذاعة يسمعوا فيها الشعب الجزائري كامل، تما ماذا بينا تعرف ساعة على نفسك، وكش ما عندك حاجة تقولها للسي المفتش اتفضل. او يسمع فيا كان يهضر. او يسمع فيك، قدم لنا عن نفسك الساعه. عرفتو، ما يقدم ما والو. انا مراد تاع باب الزوار. عقلتك يا مراد، واش تحوس ثاني تحت لنا؟ تبعتني يا لطيف. ها انت لا واش تحوس؟ راك حاب نجي نحي لك الرجل اللي بلاصيتها لك. ديتها وطفيت التليفون وهربتني. انا ديت لي السلعة تاعي ما خلصتني. هو هذا درويش، ياك تفاهمنا la maison، ما كان اللي يخلص وانت أو شفت كل ربع عنده الصوردة. داخل عليا الوطن وداخل عليا كذا وداخل عليا كذا، وانت professionnel في الهربه. ماشي professionnel في الهربة، انا professionnel اللي يهرب نجيبو، ياك عندك الفاكتورة. يا مراد يا مراد، اسمع مليح، ياك نهار اللي ريباريت ليك وراعي هكا تفاهمنا. كي درت لي ال devis، شكون اللي سنيالك؟ ماشي المدير؟ بصح انا عطيت لك ليك، خلاصيت لك ليك، انت اللي كنت en panne. اعتبرني كروسة، روح لمولاها. يما دير لي التهمة ليا، يا اروح للإدارة و déjà. استنى استنى، على بالك باللي كي بلاصيتي لي رجلي غلطت في la cheville تاع la droite، درتها لي في la gauche، حتى رحت عند الماكسيا ها. ربي يعطيك على حساب قلبك. oui. انت هربت لي بدراهمي وانا بلاصيت لك كلش بال contraire. eh ben دوك نقول لك حاجه، تعرف هذاك المثل بالفرنسي، تيوار تيوار، قال الرومي تيوار، استنى تشوف. او سلام، او خويا. صح جبت لي حبيبي عرفتي كروسه لا لا. يا ودي كيف كيف فريها برك. شنو شنو جبت لي روبوت هذا؟ يا وكيف كيف هاش كيف كيف هذا تاعنا هذايا وهذا عفسه تاع top secret. واحد ما يسمع بلا راهو هنا. شوف كيفاش تسلكنا فيه. نونو وري له انت اللي جبتهم l'accident. ضربوا كامل. شوف la mâchoire راحت لازم تخيطها له في الشباب باش ما تبانش. شوف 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 عليه. شوف خويا منا الغدوه سليم خويا لازم تريقلينا منا الغدوه. لو ليها غدوه في الليل. اسمع كاين واحد audiovisuel اللي يسموه جليل الا سمع تهردت علينا. هذه هي خويا. خلاص خلوه هكا ديروا دور ان شاء الله واحد الساعة زوج سوايع ان شاء الله نريقلو. يا OK بني والله حبيبي هذا والله غير حبيبي على بالك. هذوك تحفهم كاش مشكل. لا لا كان نعطيك ال fusible تاعو ولا ما على بالي. شكي يا وعدي ال fusible ديال بحرتو. هاك هاك احمد ربي هاك. شوف هادي داري العقل هذا داري العقل حبيبي هذا. راك تشوف والو ما يفونكسيوني ما والو. بالك بلاصيتو معوج ولا. دير l'action تاعك يلا. بخفي خويا. اي الحمد لله يا رب الحمد لله يا ربي. وين رانا هنايا؟ ودي اسكت مصيبة برك. اش المصيبة؟ راك عند الطولي هنايا. هذا طولي. سليم سلكنا فيه ربي يعيشك. اصبر شو نسطوبيه. بالعقل برك نقص ال chalumeau l'aiguille تاع السخانه راه طلع. d'origine انا تاع d'origine sinon هذا. واش خويا سليم؟ واش خو؟ ça va سلكت شوية. C'est bon راني مع la clé تاع السبيغه برك. بخير خويا. oui راك مريقلي ان شاء الله. دخلوا دوك ال four ريقلوها ان شاء الله. ها؟ وين ندخل؟ دخلوا ال four. وعلاش العزيز؟ باش نتحفوك. وانا واش شفتو فيا؟ pain beurré petit pain croissant. سليم. هذا راه top secret. بيناتنا top secret بيناتنا. sinon باسيو كاع كيما رانا. sinon رحنا فيها. راه في الملي خو. هاك تحواس راني هنا. المخفي راهو.